السلام عليكم خوتي خواتاتي، عواشر مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وداكشي اللي كتمناو في خاطركم ان شاء الله كاملين. المهم الناس اللي في المغرب عواشركم مباركة، عيدوا اليوم، والناس اللي برا عواشر مباركة، عيد اللي عيد البارح عواشر مباركة. المهم هذا الفيديو بغيت نتواصل معكم حيت اليوم هذا العيد وانتم الاهل والاحباب ديالي، وبغيت نعشر عليكم. كيتسمى معمول والشكلاط، هادشي باش كيرحبوا بالناس، ومكسرات. انا ما حطيتش مكسرات حيت صباح العيد، وحطيت في بلاصتها الحلوة ديالنا د المغرب. كيف كتشوفوا درت غريبة ودرت شوية ديال الحلوة هكاكاك وخلاص، ما كثرتش حيت كيف كتعرفوا جانا حنا العيد على 29 يوم. كنت اولا ندير شكيلات اخرى ولكن ما كتبش، حيت كيف كتعرفوا مازال ما كنعرفش حنا فين نمشي نشري المواد باش نصوب الحلوة ديالنا وداكشي. درت غير الاشياء البسيطة. كنت اولا نزيد شوية ديال الفقاص وشي حاجة هكا غريبة ديال زنجلان اولا ديال الكاوكاو فول سوداني، ولكن ما كتبش. جا العيد على 29 بحال مرة اخرى ان شاء الله. كيف كيعرفوا المغاربة كاملين، حنا في المغرب كيبدا عندنا الاحتفال من نهار 27، تخليله ديال البنات وداكشي والاحتفالات وداكشي. هنايا عندهم الاحتفال بنهار العيد، كنمشيو نزورو الناس بحال في المغرب والناس كيجيو يزورونا. هنايا في هاد البلاصة كتمشي يزوروا الناس اولا كيجيو يزوروك، كيعطيوك الفلوس للعيالات والدراري الصغار كيعيدوا عليهم. هذه من الحاجات الزوينة اللي هنايا. وبحالنا حنا في المغرب عاوتاني كنمشيو حتى حنا الصباح عند الاهل والاحباب كنزوروهم وكيجيو يزورونا. هنايا الفرق انه اللي عيد عليك من الرجال، يعني خاصة الاهل الاقارب، يعني القراب ديال بحال دابا انا خوت راجلي وداكشي كيعطيوك فلوس ديال العيد. احنا في المغرب ما عندناش، ولكن عندنا تقاليد واحدة اخرى زوينة عاوتاني. حتى حنا كنمشيو نزورو الناس نهار العيد وكنمشيو نخرجوا. هنا ما كيخرجوش حتى النهار الثالث ديال العيد، حيت النهار الاول والنهار الثاني كيكون ديال الزيارات هنايا، ونهار الثالث عاد اللي بغى يخرج او لا يسافر او لا. ماشي بحالنا حنا في المغرب. حنا في المغرب كنحتفلوا بالعيد النهار الاول والصباح، واللي بغات تسافر او لا تمشي عند عائلتها العشية العيد كيمشيو. هنايا لا، حتى النهار الثالث عاد كيبدا الخروج، واما النهار الاول والثاني ديال الزيارات. هذا يعني الفرق اللي كاين. وكيف كتعرفوا العيد زوين سواء في المغرب او لا هنايا او لا في اي بلاصة. الدول الاسلامية كلها سبحان الله كتحتفل بالعيد، وكل دولة عندها طقوس ديالها وعاداتها المميزة. والحمد لله على نعمه الاسلام، وعواشركم مبروكه.